على الرغم من مرور 3 عقود على انهيار الاتحاد السوفيتي، إلا أنه ما زال مدار بحث ونقاش حاد بين المحللين والاقتصاديين حول الأسباب الحقيقية لسقوط هذا الاتحاد. نعم، كان الاقتصاد مترديا وأغلب الجمهوريات لم تعد تريد أن تتبع موسكو، لكن المشكلة لم تكن وليدة اللحظة، بل هي تراكم عدة أخطاء وعلى مدى 7 عقود وهي عمر الاتحاد. ربما تسأل: لماذا بحث مثل هذه المواضيع القديمة؟ لما لا تناقش مشاكل يومنا؟ لأنني أعتقد، وكما سترون، أن هذه المشاكل موجودة في أغلب الدول العربية، وإن كان هناك شيء نتعلمه من التاريخ هو أننا لا نتعلم شيئا ولا نأخذ العبر من أخطاء غيرنا. الاتحاد السوفيتي، والذي كان أكبر نظام سياسي مساحة، والذي كان يضم أكثر من 250 مليون نسمة وأكثر من 180 مجموعة عرقية، كان يدار تحت مظلة سياسية واقتصادية واحدة. أعتقد أن الأيام أثبتت خطأ هذه الطريقة في الإدارة. بالطبع، أول ما يجب أن ندركه في الاتحاد السوفيتي أنه لم يكن شيوعيا بل اشتراكيا، وهناك فرق بينهما، وللمزيد عن هذا الموضوع راجع هذا الفيديو. هذا النظام لم يكن مجربا من قبل، لذلك كان من الطبيعي أن تحصل الأخطاء، بعضها كان يصحح وبعضها كان يزاح جانبا لتواجهه الأجيال اللاحقة. روسيا في بداية القرن العشرين كانت دولة مختلفة تماما عما هي اليوم، حيث كانت مثل أغلب مجتمعات زمانها طبقية اجتماعية من نبلاء ورجال دولة ومؤسسة دينية وطبقة العامة، والفارق بين الطبقة العليا والسفلى كان شاسعا جدا. هذا عامل يجب أن يوضع في الحسبان. وما زاد الطين بلة الحرب العالمية الأولى التي دفعت الاقتصاد الروسي إلى الانهيار وحصول مجاعة في المناطق الفقيرة من البلد، وهذا ما دفع بعامة الشعب إلى الاستياء والحقد على الأثرياء، لأنهم ليس فقط يتضورون جوعا بل يدفعون بأبنائهم للموت من أجل الأثرياء والنبلاء. اليأس هو الأرض الخصبة لأي نوع من البروباغندا، والأفكار الشيوعية تغلغلت بشكل كبير في تلك الفترة. لكن لنتحدث قليلا عن نقاط القوة التي سمحت للشيوعيين بالنجاح. الإنتاج يحتاج إلى 3 عوامل: الأرض، اليد العاملة، رأس المال. الفكرة الماركسية في روسيا هي أن اليد العاملة تأتي من عامة الشعب وهم الأغلبية الساحقة. النبلاء يمتلكون العاملين الآخرين: الأرض ورأس المال، المتمثل هنا بوسائل الإنتاج. فلو تمكن الشعب من الاستيلاء على العاملين الآخرين، بذلك ننشئ نظاما جديدا ظاهره العدالة، لكنه يقتصر فقط على المساواة. كلمة سوفييت في اللغات الإسلافية تعني المجلس أو التجمع، لكن لكون التسمية اقترنت بالجمهوريات السوفيتية الاشتراكية ما بعد ثورة 1917، فإن المعنى قد تغير ليقصد فقط ذلك النظام. الترجمة الحرفية تكون جمهورية مجالس العمال أو جمهورية مجالس البروليتاريا. بعد نجاح الثورة ووفاة لينين، استقر الحكم على ستالين، والذي حرص على أن تكون له القوة المطلقة في الحكم. ستالين بدأ بتطبيق خطط استراتيجية سميت بخطط ال5 سنوات أو الخمسية، وتعتبر من مجمل القرارات المركزية للأنظمة الاشتراكية للنهوض بالدولة إلى مصاف الدول العظمى، وطبقت لاحقا في الصين وكوريا الشمالية. لكن روسيا السوفيتية كانت مهد هذه الفكرة. أول خطة خمسية كانت تتركز حول تطوير الزراعة والتغذية، لأن ستالين من خلال تجربة السنوات السابقة كان يدرك جيدا ما قد يحصل إذا جاع الشعب مرة أخرى. هذه الخطة الخمسية كانت لزيادة الناتج الزراعي والحيواني من الغذاء، وكانت تشمل تدخل الحكومة في كل شيء حول الإنتاج، من المدخلات إلى التوزيع إلى توقيت الحصاد. كل شيء كان تحت قرارات رسمية وإشراف موظفي الدولة، وبالطبع مثل هذه الأمور تعاني من عدة مشاكل، منها التفاؤل المفرط في التوقعات، وكذلك الإحصائيات والتقارير المضللة التي اضطر الموظفون إلى فبركتها خوفا من المحاسبة أو الإعدام. لم يكن هناك من يتبنى الموضوع بجدية، لأن الجميع كان مضطرا لاتباع التعليمات بحذافيرها. مشكلة الكذب والمبالغة في الإيجابيات أصبحت إحدى أهم الصفات التي لازمت الاتحاد السوفيتي حتى يوم سقوطه. إحدى العيوب التي تصاحب الأنظمة المركزية هي عدم وجود حافز للموظف الاعتيادي أو العامل للإبداع في عمله. لا مكافآت مادية أو حوافز، لا شيء. كل ما تنتجه تستولي عليه الحكومة،
ليتم توزيعه على البقية، ومثل هذا الموضوع لا يمكن التقليل من شأنه بتاتا، فهي موجودة حتى في العديد من الدول الرأسمالية. بعض الوظائف ليست أكثر من بطالة مقنعة، بالكاد تعمل فقط من أجل أن لا تطرد من محل عملك. سنجد مثل هكذا أناس في كل مؤسسة في دولنا، موظفون كسالى وعالة على مسؤوليهم، وغالبا ما يصعدون على أكتاف غيرهم بالتملق. عيب آخر للمسؤولين السوفيت أنهم كانوا يتكلمون كثيرا عن المثل العليا التي تأسس النظام عليها، فلم يعيروا لخبرائهم الاقتصاديين الاهتمام. السياسيون كان تحت تصرفهم الملايين من العمال الذين يستطيعون توزيعهم في أي مجال يرونه مناسبا. فعلى سبيل المثال، لو حصلت شحة في البطاطس مثلا، تسخر معظم الموارد واليد العاملة لزيادة إنتاج البطاطس. مثل هذه الأمور يستطيع السياسي القيام بها وليس الاقتصادي. كلام جميل على الورق، لكن الواقع يقول أمرا آخر. هنا تعود المشاكل السابقة، الكذب والبيروقراطية المبالغ بها. ماذا لو سخرنا العمال والموارد لزيادة الإنتاج، لكن الحاصل مع ذلك لم يصل إلى المستوى المنشود؟ حينها حسب نظامهم ستسخر يد عاملة إضافية وموارد أكثر وأكثر لحين بلوغ ما تصبو إليه القيادة، وهذا معناه هدر للموارد في مجالات أخرى. فمن يجرؤ على مناقشة قرارات الزعيم؟ باستطاعتك أن ترى مدى التفاؤل والإيجابية الكاذبة الموجودة في مثل هكذا ظروف. ربما تفاقم المشاكل لا يظهر فجأة، لكنه سيظهر لا محالة. للتذكير، هذا ما شرحه فريدريش هايك حول الأزمات الاقتصادية الصغيرة التي تتراكم لاحقا لتكون من مسببات الانهيار. المشرفون على الإنتاج بالكاد يتحركون وبالكاد يصلون إلى الهدف المنشود، فقط من أجل أن لا يكون مصيرهم سجن كولاك السيء الصيت. ومما زاد الطين بلة في ذلك الزمن هو شبه انعدام القطاع الخاص، والأخير له دور حيوي في تدوير السيولة النقدية وإعطاء حركة للمجتمع. هذا جزء بسيط جدا من مشكلة أكبر كان الزعماء الروس مهووسون بها. كل ما بني عليه النظام السوفيتي هو أن يمتلك العامل المكنة التي يعمل عليها، وكل شيء آخر سخر من أجل هذا الهدف. كما قلت، صناع القرار هم السياسيون وليس الاقتصاديون. لذلك بدل أن يعرفوا حاجة الشعب الحقيقية، كانوا يركزون كثيرا على إنتاج العدد. ربما لا نحتاج إلى هذا الكم الهائل من المطارق، ربما الحاجة الفعلية هي قدور للطبخ. كلا، قال الزعيم، كل الحديد يجب أن يسخر لإنتاج وسائل الإنتاج، لكي تكون الإحصائيات جميلة والأرقام في ازدياد دون الاكتراث لمستوى المعيشة والحاجة الحقيقية للشعب. فأنت لا تعرف حاجتك بقدرنا نحن حكامك. هذه كانت إحدى أهم الأسباب التي أدت إلى المجاعات التي أودت بحياة الملايين الأشخاص. في هذا المقطع الأرشيفي من فترة الخمسينات ستلاحظ قلة السيارات الشخصية في الشارع والاعتماد الكبير على وسائل النقل العامة، ذلك أن رفاهية الفرد لم تكن من أولويات الحزب، ولم يحصل التغيير إلا بعد وفاة ستالين. لكن من جانب آخر، هذا التكديس لوسائل الإنتاج والخبرات التي أتت منها كانت مفيدة لهم في مرحلة واحدة فقط، وهي الحرب العالمية الثانية، حيث أن المصانع بدل أن تنتج مطارق ومعاول بدأت تنتج أسلحة ودبابات. أكثر دولة تأثرت من هذا الصراع كانت روسيا، سواء من أرواح زهقت إلى البنى التحتية التي تعرضت إلى الدمار. وأكبر معركة دبابات في التاريخ، معركة كورسك، كانت انعكاسا حيا للأيديولوجية الروسية في ذلك الوقت، حيث تغلبت الدبابات الروسية الرديئة الصنع على الألمانية الفخمة فقط بسبب العدد، حيث أن الكمية لدى الأساسة الروس أهم من النوعية. هل هذا أمر جيد؟ أترك لكم الجواب. بعد وفاة ستالين كانت للزعماء سياسات ليبرالية منفتحة أكثر، الذين بدأوا ينظرون إلى المواطن على أنه مستهلك وليس آلة. في تلك الفترة كانت المعامل تصنع السيارات والأدوات المنزلية بدل العدد والأسلحة، لكن النظام لم ينحرف كثيرا عن الفكر الماركسي، وربما هذا الذي حد كثيرا من النمو في الاقتصاد، عدم استطاعتهم تغيير الثوابت الراسخة للنظام. وهنا نعود إلى نفس المشاكل السابقة التي تراكمت. الأرقام ممتازة والإحصائيات تبشر كلها بالخير. الاتحاد السوفيتي، والذي يشمل روسيا والجمهوريات التابعة لها، كان ثاني أكبر اقتصاد في العالم من ناحية الناتج الإجمالي المحلي. هذا كان يوم سقوط الاتحاد عام 1991. فلسفة الكمية على حساب النوعية تسببت في عجز الحكومة من تحمل عبء العملاق الذي خلقته. لم تكن فكرة مجدية على المدى الطويل، لذلك كان الانهيار من الداخل.
مهما كان الكلام النظري جيدا، إذا لم يكن له تطبيق صحيح فهو ليس أكثر من حبر على ورق. الاتحاد السوفيتي خير دليل على ذلك. لا يعني ذلك على أن الفكرة فاشلة بمجملها وأن الطرف المقابل الرأسمالية كل شيء فيها جيد، لكن دائما الأخطاء تحصل في الجزئيات وفي الأمور التي نقلل من أهميتها. نريد أن نفهمها لكي نتعلم منها، لأننا معرضون أيضا الوقوع فيها. فمن السهل التشمت بالآخرين وصعب جدا أن ندرسهم أو نفهمهم. وفيما يخص الاتحاد السوفيتي كان من الممكن تلافي العديد من الأخطاء التي تراكمت لو فقط كان القادة ينصتون. وفي النهاية لم يكن هناك سبيل سوى الاعتراف بالخطأ. نلخص الانهيار فيما يلي: عدم توافق السياسة مع الاقتصاد، سوء التخطيط وسوء الفهم، مكافأة العجز ومعاقبة النجاح، البيروقراطية المعقدة وكسل الموظفين.